Bonjour et bienvenue à tous, Elias Monde avec vous. Ravi de vous retrouver pour une nouvelle vidéo. Aujourd'hui, je vous propose la recette des chouquettes au Thermomix, facile à faire et très légère. Alors, sans trop tarder, commençons tout de suite la recette. Assalamu alaikum wa rahmatullah, marhaba bikum فيديو جديد. فيديو إن شاء الله اللي كنتمنى نلقاكم بخير وعلى خير وفي أحسن الأحوال. وتعطلت عليكم شحال هادي ما حطيتش فيديوهات نظرا لضيق الوقت. اليوم ان شاء الله كنقترح عليكم واحد الوصفه اللي هي زوينه صراحه ورائعه، كتنفع الكوتي للدراري الصغار ولا الفطور. بطريقه سهله، هي غير في تيرموميكس نظرا للطلب ديال احدى المتتبعات. قلت علاش لا ان شاء الله نشاركها معكم اليوم، ونتمنى ان شاء الله ان هذا الفيديو يعجبكم وتجربوها. خليكم معايا مع الوصفه مع المقادير وطريقه التحضير. Je vais avoir besoin de 50 ml d'eau plus 50 ml de lait, 65 ml ديال الماء زائد 65 ml ديال الحليب، 40 غرام دو بيغ، 80 غرام ديال الزبدة، 120 غرام دو فارين، 120 غرام ديال الدقيق، 3 œufs، غنحتاج 3 البيضات. Après je vais avoir besoin de une grande cuillère à soupe de sucre، غنحتاج الملعقة كبيرة ديال السكر. Et après غادي نحتاجو نصف ملعقة صغيرة ديال الملح، demi cuillère à café du sel. Et après on va avoir besoin pour la décoration du sucre grain. غادي نحتاجو السكر حبيبات للتزيين. وعندنا une poche à douer. دابا غادي نمشيو للطريقة ديال التحضير. Et c'est parti Inch'Allah pour la préparation de la recette. On va vérifier d'abord le thermomix si tout va bien. ودابا إن شاء الله غادي نبداو بالطريقة ديال التحضير. غادي نتأكدوا من الترموميكس ديالنا واش خدام واش هو هذاك. بعض المرات ملي كيكون خدام الا ما كانش محطوط مزيان غير كتبدا يدور صافي كيسكت. دابور اون فا ميتر دو لي. غادي نبداو بالحليب يدلو والماء ديالنا. et on va rajouter du beurre. بعد غادي نضيفو عليها الزبده. et on va rajouter le sel et le sucre. من بعد غادي نضيفو هذاك الملح ونضيفو السكر. من بعد ملي غادي نسدو هذاك لو بول ديالنا غادي نديرو على 5 دقائق والفيتاس يكون على 1 وتكون 100 درجه. et après on va régler 5 minutes à 100 degrés vitesse 1. Et à l'arrêt de la minuterie, on va ajouter de la farine et on va mixer 1 minute 30 à vitesse 3. من بعد ملي كتوقف عنا هذاك المده اللي حددناها في الاول مباشره كنضيفوا هذاك الدقيق وكنعاودوا نردوها دقيقه و30 ثانيه وكنديروها على فيتاس 3. La pâte doit avoir l'aspect d'une pâte à sabler. العجينه ديالنا الخليط اللي كنحصلوا عليه خاصو يجينا بحال العجينه ديال باش كنصايبوا الكاطو صابلي ملي كنرملوه بالزبده والزبده والسكر وهذا كيجينا مرمل بحال هكا بحال هذيك. غادي خاصنا نحصلوا عليه بهذيك لا تيكستور.
et on va ouvrir le bol quelques minutes afin de refroidir la pâte. من بعد غادي نفتحوا هذاك لو بول ديالنا باش نخلو هذيك لاباط ديالنا تبرد واحد شويه قبل ما نضيفوا عليها البيض. Et dès que vous avez atteint 55 degrés là où vous choisissez la température, vous pouvez continuer la recette. غير كتبان لكم في هذيك البلاصه اللي كتختاروا فيها درجه الحراره بانت لكم هبطات ل 55 في درجه، ممكن صافي تقدروا انكم تكملوا لا غوسيت ديالكم. Après quelques minutes, on va pouvoir continuer la recette. On va intégrer les œufs à la préparation. Donc, on va régler le robot à 55 secondes, vitesse 5, et on va lancer le programme. Et toutes les 15 secondes, on va rajouter un œuf. هنا ملي كدوز عنا ديك الوقت المحدد وكتبرد عنا لاباط، غادي الروبو ديالنا غادي نريغلوه على 45 ثانيه وغنديروه على فيتاس 5 فيتاس 5، وكل 15 ثانيه غادي نزيدو بيضه وهو الروبو خدام حتى كنكملوا ديك 45 ثانيه وكنكملوا ديك 3 البيضات. Et puis après, on va régler le robot à vitesse 5 et on va mixer pendant 30 secondes. صافي ملي كنسالو هذوك كنزيدو البيض ديالنا كامل، كنعاودو نريغلو الروبو على 30 ثانيه ويكون فيتاس 5. صافي كتخلط مزيان ولا غوسيت ديالنا ها هي واجده. Donc la recette est terminée. On n'aura plus qu'à remplir la poche à douer ou bien utiliser une grande cuillère pour former les petites chouquettes. صافي هنا كنكونوا وصلنا للنهايه ديال تحضير الوصفه ديال اليوم. غادي نمشيو ان شاء الله دابا باش انا غادي نشكلوهم في الطاوه وغندخلهم الفران ان شاء الله. ممكن انكم تستعنوا بهذيك لابوش فين كنديروا ديال الكريمه ديال الكريمه وكل شيء، وممكن انكم تستعملوا حتى ملعقه باش تشكلوهم يجوا صغار. Et c'est parti pour former les petites chouquettes sur une plaque à four à pâtisserie. Il faut bien mettre du papier sulfurisé pour éviter que ça coule. صافي هنا ان شاء الله غادي نبداو بالتشكيل ديال لي شوكيت ديالنا ان شاء الله. وهنا في الطاوه ديال الفران من الاحسن انكم سواء دهنوها بالزيت ولا الزبده ولا ديروا فوقها هذا البابي اللي كيدخل الفران باش ما يلصقوش لكم هاد لي شوكيت في النهايه. Et n'oubliez surtout pas de préchauffer le four 10 minutes avant et le régler à 180 degrés. فهاد الوقيته هذه اللي كتكونوا كتقادوا لي شوكيت ديالكم، من الاحسن الفران تكونوا شعلت خدمتوه من قبل واحد 10 دقائق باش يكون شاد في السخونيه ديالو. Et pour la déco, moi j'ai utilisé du sucre grain et vous pouvez utiliser autre chose comme les pépettes au chocolat, le sucre grain ou pralin comme vous voulez. بالنسبه للديكوراسيون ديال هاد لي شوكيت ديالنا انا اختاريت باش انني ندير سكر حبيبات. بالنسبه لكم تقدروا تبدلوا تغيروا ديروا اي حاجه اخرى بحال الحبوبات ديال الشوكولاته ولا داك البخالان ولا شي حاجه اخرى من الاختيار ديالكم، يعني التزيين كيبقى على حسب الرغبه ديالكم نتوما. Donc on va pouvoir mettre les chouquettes au four. Moi j'ai enfourné pendant 30 minutes. Après ça dépend de votre four. Ça peut être moins ou plus, il faut juste surveiller. دابا ان شاء الله غادي ندخلوا لا بلاك ديالنا للفران اللي كما قلت لكم سخون على 180 درجه. انا استغرقت عندي ديك المده ديال 30 دقيقه، ومن بعد نتوما على حسب الفران ديالكم. Et voilà les chouquettes, comme vous voyez, elles ont une belle petite tranche et je vous confirme qu'elles sont très bonnes. Donc n'hésitez pas de tester cette recette, elle est super bien. Et n'oubliez pas de vous abonner pour recevoir toute la nouveauté. Et à très bientôt. Merci à tous. وكانت هذه هي النتيجه النهائيه للوصفه ديالنا ديال اليوم لي شوكيت اللي قدمت لكم بطريقه اللي هي بسيطه. صراحه جاو زوينين، جاو مقرمشين، يصلحوا كيف ما قلت لكم الكوتي، يصلحوا لاي وقت. كنتمنى ان شال الله الوصفه ديالهم تعجبكم وانكم تجربوها وما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم بالبارطاج. وإلا كنتوا اول مره تشوفوا تدخلوا القناه مرحبا بكم، وما تنساوش ديروا ابوني وتبارطاجيو مع لي زامي ديالكم. وشكرا لكم، الى فيديو جاي ان شاء الله.